هذه مشكلة الدولة، لازم هي تاخذ قرارات والراعوه المصلحة نتاع كسد اللي ماشي يستغلوها اجيال واجيال. انجز المقاول لكن ما تقبلش خاطر الارضية غير قانونية. كلمت رئيس مركز الشرطة البلدية، الشرطة البلدية سكرت التليفونات نتاعها. من الاستقلال الى حد الساعة ونحن مجربين نمط معين من الحوكمة المحلية. في ال système القديم تاع 75 كيفاش نشاركوا المواطنين عن طريق الجلسات التمهيدية.